اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك. اللهم تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار وأدخلنا الجنة من باب الريان. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أدخلنا الجنة مع الأبرار بلا حساب بلا عذاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن في الليل وأطراف النهار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اللهم إني أسألك جنة الفردوس وظل عرش وحسن الخاتمة. اللهم إني أعوذ بك من البخل وأعوذ بك من الجبن وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل الأمر وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه.